ورحمة الله وبركاته، اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم في فيديو جديد، تعليم اغنية بحر الخير. بعتذر على جودة الصوت، معلش، زور تعبني يعني وكده. ان شاء الله النهاردة هنتعلم اغنية بحر الخير. كمل الفيديو للاخر عشان تشوف الاغنية كاملة. آه، الترانسبوز على 2. التسيكة. تمام. هعزف لكم الاغنية. انا اسف دي. هعملها تاني بالبطيء قوي. متستعجلش، متنزلش الفيديو عشان مش هتعرف تتحكم في سرعته ولا في جودته. اسمع الفيديو للاخر وان شاء الله باذن الله تتعلم، ولو عجبك ما تنساش شير لاصحابك. الكوبليه اللي بعده يستحسن تعملها كده. تمام. تمام، 4 مرات. 1 2 3 4. تمام، هنعملها من تاني. اللي بعدها بقى تقوم بقى ايه جايب الربابة. انا اسف. تمام. تمام، هنعملها تاني.
عشان ما اكونش طولت عليكم. شكرا جدا لو كملت الفيديو. لو عجبك متنساش تعمل لايك، وان شاء الله الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله باذن الله كتير. واي اغنيه معينه انت عايزها اكتبها في الكومنتات، وانا ان شاء الله باذن الله مش هتاخر وهعملها باذن الله. بس الاقي منكم تقدير عن اللي انا بعمله. وشكرا جدا ليكم.